Marine nationale de la vigie de pont. Donc تسمع فيا مارين، donc حاضرين احنا الرفعه، نبداو نقصدوا ربي. لما يناهز ال5 سنوات يعمل مروان البلومي كرافع للجسر المتحرك ببنزرت من نوافذ مقر عمله، يتأمل امتدادا لا متناهيا للبحر ويملأ رئتيه بنسمته الخريفية. مروان تحول عمله من مجرد وظيفة توفر مورد رزق إلى شغف وفخر. بالجسر معناها علاقة عبارة كالأب بولاده، surtout علاقتنا مع ال pupitre هذا اللي منين salle de commande وين يصير عملية الرفع. برشا معناها عباد احنا من اما معروفين برشا في ولاية بنزرت، هاكا هذاك يخدم في الجسر المتحرك، ونفرح برشا برشا واني un homme connu اللي انا نخدم في الجسر المتحرك، وماهوش اي انسان باش يخدم في جسر، وماهوش كيما حتى ديما انا نقول لاولادي، نقول لهم لكم شرف وانه بوكم خدم في اطول جسر في العالم. وحتى يعرضونا ساعات العباد حتى في الشارع، فما عملية رفع توا؟ مش وقتاش تصير عملية الرفع؟ صلحتوا لنا القنطره؟ وقتاش نهزوا القنطره؟ عملية رفع جسر بنزرت توقفت منذ الحريق الذي نشب خلال شهر جويليا الفارط، ولإعادته إلى سالف نشاطه انطلقت أشغال إصلاح جميع مخلفات الحريق وتجديد منظومة عمله، أشغال تمتد على شهرين وفق المديرة الجهوية للتجهيز والإسكان ببنزرت. المشروع هذا قيمته تقريبا 4 مليارات و600 ألف دينار. مدة الإنجاز الكلية 4 أشهر. عندنا مدة إنجاز جزئية اللي هي تخول لنا باش نرفعوا، يرجع الجسر لسالف نشاطه، معناها نجموا كل يوم نرفعوا الجسر لمدة شهرين. مؤمل أنه الجسر يرجع لسالف نشاطه نهار 28 نوفمبر ان شاء الله. احنا والمقاوله معناها نحرصوا باش حتى نجموا نعملوا avant تقدم على الاجال هذه. الجسر سيعود للعمل بمنظومة متطورة تعتمد آليات وتجهيزات حديثة. عملنا لهنا أحدث ما وصلت له التكنولوجيا مع توفير أقصى درجات السلامة في توفير المنظومة جديدة. اللي نحكيو على supervision، أي حاجة تصير نجموا نشوفوها، أي حاجة في l'historique نعاودوا نجموا نرجعوا لها، contrôle total ل les organes اللي نطلعوا بيهم القنطرة الكل. ولهنا باش نحطوا زاده كيف كيف منظومة نتاع حماية من الحرائق، زاده باش نشوفوا ال contrôle اللي على les locaux الكل نتاعنا، منظومة شاملة قادرة باش تتدخل في des لحظات معدودات. وفي انتظار انتهاء الأشغال وعودة نشاط الميناء التجاري الذي توقف عبور السفن منه وإليه، يظل الجسر المتحرك ببنزرت والذي مر على تشييده 43 سنة شريان الحياة بالجهة والرابط الوحيد بين معتمديتي جرزونة وبنزرت الشمالية.